تعرف ايه عن انواع التجارة في الصين؟ تعرف ايه عن تجارة بضائع الاستوكات في الصين؟ خليك معانا وشوف الفيديو ده، هتعرف معلومات كتيرة جدا عن الاستوكات في الصين. اهلا وسهلا بكم في قناتي تشاينا ميد ايزي الصين حلوة. النهاردة هنتكلم عن بضائع الاستوكات في الصين. كلمة استوكات دايما بالانجليزي مخصوص ستوك جودز. ساعات الناس بتفهمها بمفاهيم مختلفة، فلما بتقول ستوك مثلا في البحث على الانترنت بيديلك سوق الاسهم العالمي لان هي اسمها ستوكس. لما بنقول استوكات في مجال التجارة، كمان الناس عندنا احيانا بيفهموا حاجة انها بضائع مستعملة، او زي ملابس الناس مستعملاها قبل كده في اوروبا او امريكا ومش ما فيهاش حاجة جديدة. لا، مفهومك عن الاستوكات هيتغير لما تعرف النظام في الصين ماشي ازاي. الاستوكات فعلا نوعين. في نوع البضائع المستعملة، ودي غالبا بتيجي لأسواقنا العربية من أوروبا ومن أمريكا. وفي نوع تاني هنتكلم هو عبارة عن إيه، اللي هي الاستوكات اللي بتيجي من الصين. الاستوكات في الصين ممكن تكون بضائع موجودة في المصنع جديدة متصنعة جديد ومش مستعملة، وفي سبب معين إنها موجودة في المصنع. من ضمن الأسباب دي إن عميل مثلا يعمل أوردر للمصنع ببضاعة معينة معمولة له مخصوص، وبعدين يدفع العربون والبضاعة تتنفذ وما يجيش يستلم. فالمصنع بيبقى عنده البضاعة موجودة في المخزن ومش عارف يصرفها لأن العميل ده تعثر وما جاش استلم بضاعته. من ضمن الاستوكات كمان بضاعة اتنفذت برضو على طلب العميل، ولكن العميل لما جه يستلمها لقي في اختلاف بينها وبين المواصفات الخاصة بيه. ممكن تكون جودتها كويسة وعالية وكل حاجة، لكن فيها حاجة غير اللي هو طلبها. فيها اختلاف مثلا في الموديل أو في الحجم أو في أي صفة من صفات البضاعة عن الطلب اللي هو محدده، فما بيستلمهاش. فالمصنع في الحالة دي بيضطر يعرضها للبيع لحد تاني. في برضو بضايع خصوصا في الملابس بيحصل فيها مثلا ان الاوردر بتاع العميل فبيتعمل فيه خطأ مطبعي، حرف غلط او اي حاجة، فبيبقى لبس جديد وجودته عالية وكل حاجة، بس مكتوب فيه مثلا حرف غلط في اللوجو بتاع العميل. فالعميل برضو ما بيستلموش وبيضطر المصنع انه يعرضه للبيع بسعر اقل من قيمته الحقيقية. في كمان نوع تاني من الاستوكات ان العميل يكون عنده اوردر عامله في المصنع، والمصنع ينفذ الاوردر ده بطريقة ممتازة وما فيش اي مشاكل، لكن المصنع بيعمل احتياطه عشان الاستلام، فبيعمل نسبة من البضاعة زيادة مثلا 5% 10%. فالعميل لما بيستلم والبضاعة ما يكونش فيها مشاكل، فال10% دي خلاص بتبقى لسه موجودة عند المصنع والعميل مش محتاجها لأن مفيش أخطاء في البضاعة، فالمصنع بيعرض الكمية اللي فاضت دي للبيع. في نوع تاني من الاستوكات ان المصنع بقى ما يعملش الشغل بأوردر، يكون بيعمل منتج بينتجه هو بيخزنه، فلما المخزون يزيد عن الطاقة قوي ومساحة التخزين تقل. وبالمناسبة دي مشكلة بتحصل في الصين، ان التصنيع ما فيهوش مشكلة، التخزين هو المشكلة. المصنع دايما بيبقى عنده قدرة على الانتاج، بس لو البضاعة مش متباعة ما بيبقاش عارف يخزنها فين من كتر حجم الانتاج اللي بيطلعه المصنع. فالمصنع في الحالة دي بيبقى عارضها بسعر ستوك لأنها بضاعة كتير ومالية المخزن وعايز يفضي عشان عنده خط الإنتاج شغال والعمال شغالين وبيطلع إنتاج جديد. الحاجة كمان الإضافية إن المصنع ممكن جدا يكون عمل الحاجة بكمية كبيرة وباع جزء كبير منها، لكن جه موديل السنة الجديدة خصوصا في الملابس والحاجات اللي ماشية مع الموضات، الملابس والأحذية وما إلى ذلك، فبيبقى عنده حاجة خلاص بقت موديل قديم فبيعرضها للبيع بسعر رخيص، ودي بتبقى اسمها استوكات. في كمان في الصين ناس متخصصين في تجارة الاستوكات، فانت لو عندك تواصل مع الناس دي هتلاقيهم طول الوقت بيعرضوا عليك الاستوكات اللي موجودة عندهم، وخصوصا لو انت بتتواصل معاهم عن طريق برنامج الويشات، فبيبقى دايما هم بيعرضوا على المومنتس بتاعتهم مع الويشات كل الجديد اللي عندهم تقريبا كل يوم. الحاجة التانية كمان ان في موقع علي بابا في جزء منه كده مخصص
لبضايع الستوك عشان خاطر تلاقي فيها تقريبا يعني انواع كتير جدا من بضايع الستوك متوفرة طول الوقت. طيب انت دلوقتي عرفت الاستوكات عبارة عن ايه وموجودة فين في الصين. طيب ازاي نشتغل في مجال الاستوكات ونتخصص في المجال ده، لانه مجال مربح جدا جدا جدا. مجال الاستوكات ده عايز حاجة صفات معينة في اللي بيشتغل فيه. عايز اولا يبقى عنده تمويل جاهز، بمعنى انه لو اتعرض عليك منتج معين بمبلغ معين، لو انت مش جاهز وهتفكر وهتقول ابعتولي عينات وكده هتلاقيه اتباع. فلازم تكون جاهز بالتمويل عشان لما تلاقي الفرصة تشتري فورا. الحاجة التانية انك لازم لما تعوز تشتري السكات ما تستناش مثلا تكون تشوف الصورة فتعرضها على عميل وبعدين تستنى يفكر. لازم انت لو انت هتشتغل في المجال وتخصص فيه لازم تشتري الاستوك، ثم تلاقي ان شاء الله العميل اللي يشتريه منك، تشتريه لحسابك وبعدين تبيعه للعميل. او الحاجة التانية انك انت تشتريه لحسابك وتخليه في المخزن وبعد تبيعه على السعة في الوقت المناسب. في حاجة تاني انك انت اصلا تكون عندك محلات بيع للمستهلك مباشرة، وده نشاط موجود زي المحلات اللي بتبيع البضائع الرخيصة اليومية. دول اصلا بيبقى احسن حاجة ليهم يشتروا استوكات ويحطوها في محلاتهم ويبيعوها للمستهلك. ودي فكرة موجودة ومنتشرة في دولنا العربية كلها. تجارة البضائع الستوك فيها مميزات كتيرة جدا، أهمها إنه بضاعة بسعر رخيص وبمواصفات جودة ممتازة وما فيهاش أي مشاكل في الجودة، بالصفة اللي احنا قلناها دي إنها استوكات من بضائع مصنعة جديدة مش مستعملة ولا قديمة. السعر الرخيص ده بيؤدي إنك تلاقي المشتري بطريقة أسهل من البضائع اللي سعرها مكلف، فالسعر الرخيص بيساعدك على حجم بيع أعلى. الحاجة الأخيرة إن رغم إن البضاعة تمنها رخيص ورغم إن بيعها سهل، لكن كمان أنت بتقدر تحط فيها هامش ربح مناسب جدا وعالي، أعلى من البضائع التانية اللي بتبقى فيها منافسة شديدة وتحت ضغط شديد في بيعها. في ميزة كمان كبيرة جدا في الاستوكات إنها فيها تنوع في أنواع البضاعة اللي ممكن تشتغل فيها، في ملابس، في أحذية، في أجهزة كهربائية، في إلكترونيات، في أقمشة ومنسوجات، في هدايا، في يعني أفكار كتير جدا جدا. تقدر تاخد الاستوكات في أي نوع من أنواع البضاعة دي اللي تقدر تصرفه، هتلاقي موجود منه استوكات وبسعر مناسب، ونشاط يعني هايل جدا تقدر تتخصص فيه لو انت هتشتغل في الاستيراد. نيجي بقى للصعوبات اللي بتقابلك لو انت عايز تشتغل في مجال تجارة الاستوكات او البضائع الجاهزة للبيع. من الصعوبات دي ان لما بيتعرض عليك ستوك مفيش وقت ان المورد او المصنع او التاجر اللي عنده الستوك انه يبعت لك عينة ويستنى انك تفكر، فمفيش عينات، انت بتشتري من غير عينات. من الصعوبات كمان انك انت لازم تاخد قرار سريع، ما ينفعش التردد. اول ما يعجبك ستوك وترددت فيه بيضيع يعني. ودايما كمان الحاجة الكويسة ما بتاخدش وقت. انا اذكر ان انا كانت عرض عليا ستوك من مدة طويلة جدا، كنت مقيم في الامارات ساعتها، اتعرض عليا ستوك في دبي 1,000,000 قطعة بنطلون جينز كان سعرها 3 دراهم فقط لا غير. طبعا انا ما بشتغلش في الملابس، فرحت اتصلت بمجموعة من الاصدقاء قلت لهم انا عندي فرصة كذا كذا كذا. خدوا يومين 3 4 ردوا عليا قالوا لي احنا مهتمين وعايزين نجهز الفلوس ونشتري. فكلمت الراجل قال لي دول اتباعوا خلاص بقالهم يومين. فهو في خلال 3 ايام انا رديت عليه كان هو باعهم فعلا، ما فضلش منهم ولا قطع. من الصعوبات كمان انك انت بتعتمد على الصورة فقط لو انت مش موجود بنفسك في الصين وعايز تشتري، فانت بتعتمد في القرار الشراء على الصورة بس، مش بتشوف البضاعة بإيدك وبتلمسها، فبيبقى فيه هنا يعني ثقة، وممكن تبقى محتاج حد يكون يمثلك لو انت مش موجود في الصين بنفسك. وهي دي النقطة اللي بعدها، انك انت لازم تلاقي شخص ثقة يبقى وكيل عنك في تنفيذ الشراء. والنقطة اللي بعدها انه كمان لازم تبقى سايب مبلغ في ايد الوكيل ده، عشان اول ما تقول له اوكي يدفع في نفس اليوم عربون، يدفع 10% 15% عشان
يثبت البيعة مع التاجر الاستوكات أو المصنع، وبعدين تتصرف وتبعت له بقية الفلوس. اتكلمنا كده تقريبا عن كل التفاصيل اللي تخص النشاط تجارة الاستوكات ده، وهو تخصص هايل جدا للي عايز يشتغل في التجارة مع الصين. مختلف عن الناس اللي بتتخصص في منتج واحد محدد أو في مجال نشاط معين. تجارة الاستوكات عايزة مرونة شوية. إن شاء الله يكون الفيديو ده عجبكم ويكون فيه فايدة ليكم، وممكن اللي يفكر في موضوع الاستوكات ده وعنده أسئلة ممكن يبعت لنا أسئلة في الكومنتس وهنرد عليها إن شاء الله. لو عجبك الفيديو اضغط لايك واعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان توصلك كل فيديوهاتنا، وما تنساش تقول لأصحابك على الفيديو وتعمل مشاركة عشان الاستفادة تعم. وشكرا.